أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان. يا قدوس يا
يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان
يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا
قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي
الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه